اذا اليوم هذه القرعة الشباب، معنا خونا الديفا اليوم باش نناقشوا القرعة بينكي وبرين. قرعه تي قايمه. اوه، صايم صايم صايم، ليت عادي صايم، تاخذوش عادي صايم. اليوم باش نناقشوا القائمة نتاع المدرب صبري اللموشي. ونحب نبدا لك باول حاجة خويا، الانتماءات على جنب، نحكيو كورة. مع ديك فازا ممكن انا spécial فيها الموضوع هذايا، ما نحبش انا حتى يعني ما نحبش فريقي ال joueur تلعب في équipe nationale. واضح. هذا اصلا انا مش يعني ما نحبذش انه جواريتي تلعب في l'équipe nationale. ما نعرفش علاش عندي احساس انه يحبوا يقعدوا مع الجمعية خير، حتى في coupe du monde وكل juste نحب واحد بركة يمشي على الفلوس نتاع coupe du monde، فهمت؟ الباقي كل ربي معاهم. امشي فلوس. باش نبدا لك بحراسه المرمى وغياب البشير بن سعيد. ايش تحكي لي على غياب بشير بن سعيد؟ والله خير، كيما معناها انا كمكشخ نحب نقول لهم احسن حاجة عملتوا لهم، مع انه لعب باش كياسح مع الاهلي، ما خير كيما ما عيطولوش. مع نحكي ناحية فدليكا، القائمة فيها شنو؟ دحمان اساسي ما نحكيوش فيه، معناها هيك هو الجول رقم واحد في تونس للي يعتزل، هذا اللي راه حاليا، ما فماش ما خير تحب ولا تكره. صبري واحد يحب الترجي ويشكر دحمان معناها. ليه logique، خاطر هو حارس المنتخب بتاع قداش، 5 سنين، 4 سنين، هو حارس المنتخب الاول. وانا مش مقتنع في بشير بن سعيد في الترجي بيدها، مش يعني مش مقتنع به في équipe nationale. donc هيك الحق، هذا رايي. donc نجيو للاسامي الاخرين، صبري بن حسين، بن حسن وعبد المهيب الشماخي. عبد المهيب الشماخي هو يعني تحب تكره النادي الافريقي من احسن خطوط الدفاع في تونس، وهو عد saison باهيه، donc c'est automatiquement يعيط له. معناها ريت الفرحاتي، والفرحاتي اكثر واحد تعمل clean sheet، هذا اللي نذكره. تو déjà كنت نخيرك انا ما بين الفرحاتي والشامخ. ماكش فاهم حاجه، هذه ال point اللي انا نحكي فيها، ولا واحد فيهم باش يلعب. لا لا، كحارس ثالث هو اللموشي قال باش نهز اربعة تو، اما في coupe du monde راهم ثلاثه. في ال coupe du monde. بشير éliminé راهو. ايه، في بالي بشير éliminé، نتصور بشير éliminé. واضحه، هذه اخر قائمة قبل كاس العالم، معناها بشير ما عجبوش. ما اي هذاك معاك فيه. انا قلت لك انا دحمان، الشماخي، فرحاتي، هذوما الثلاثة اللي راهم. اذا ما عندناش مشكلة في حراسة المرمى. معناها ما مش مشكلة الحقيقه. انا نعرف انه ما نحبش نحكي مش حكاية انتماءات، وما نحبش خاطر اي اسم باش تقول وتقول لك خاطر من جمعيتي وكل. انا مع زوز حراس مرمى معناها كبار في العمر، معناها كيما نقولوا دحمان، خاطر حد كبير، كلهم كبار تسمى في العمر. اصغر واحد فيهم اي انا الحقيقة نحس انه الثالث شيء اسمه يمشي نتاع روما. والله حتى انا كيفك تكون نقولها. ابو عسكر. ابو عسكر يمشي، حتى خدم شابو زوز من الاخر، اذا كان تاس شابو زوز، الثالث رقيق وخبره، معناها يمشي ابو عسكر. هذاك راي في حراسة المرمى. حتى انا موافقك 1000%. donc فما برشا surprises في الدفاع. قالها هو عندنا فاليري ذاك في الحاصل، معتز النفاتي، هذوما. الثاني. ما خلينا نقسموهم احنا arrière droit، arrière gauche و des axiaux. donc عندك ثلاثة arrière droit وثلاثة arrière gauche، وعندك ثلاثة أربعة أكسياليت. هذاش عندنا أربعة أكسياليت. عندنا 10 دفاع. 10 دفاع. عندك فاليري، نفاتي والزعلوني هما على الجهة اليمنى، عندك بن حميدة، بن وناس، العابدي على الجهة اليسرى، والثلاثة والأربعة الأكسياليت اللي هم عمر رقيق، ادم عروس، علي غرام، ورائد الشيخاوي، هذوما هما اللي في l'axe. عجبني فما لقيت à la base مدافع جديد في القائمه. رائد. رائد الشيخاوي مدافع مستير، صغير في العمر، 21 سنه، و الحقيقة عجبني انه فما روح جديدة في l'axe، عجبني روح جديده. ما تنساش عوده عمر الرقيق. عمر الرقيق الحقيقة هذاك هو اللي استغربته، ما استغربتوش برشا، استغربته كاسم، خاطر عمر الرقيق مازال كي توا رجع يلعب في سلوفينيا، كان من غير club. لا، عنده عام في ماريبور يلعب. يعني جاي يلعب titulaire، عادو متذكر جاي يلعب titulaire. حكيوا معاه اليوم باش يرجعوا. ولله الحمد لله. علاش انا حسيته هو خرج يلعب بساق اليسار حسب ما نذكر. صحيح، قلت لك. donc هو l'axial اللي على اليسار، هو l'axial اللي على اليسار. فهمت؟ mais نتصور اللي باش نتصور انه باش يتبدل من هنا لل coupe du monde، انه باش يرجع نتاع لوريون. ما طالبي، لا، طالبي هو طلب راحة راهو. اي، في بالي، معناها قلت لك، معناها انا توا راه شنو اللي سمي باش تقعد وش باش تخرج. L'arrière droit هما ثلاثة، l'arrière droit هما اللي نصور زعلوني احسن droit في البطولة التونسية السنه. معناها انت تختار الزعلوني وما تختارش دراجر مثلا؟ ذاك اختش لعب يعني انا اصلا اي نحكي لك ولو مش تبدل، شو تبدل؟ عندك انت خاصة انت من هنا الوقت عندك سبعة ماتشوات، قولوا سبعة ماتشوات ولا ثمانية ماتشوات، عندك كيتا شعب معاه، فهمت؟ وكيتا خير، معناها هو اتفلت. كان جاء تراجر باهي راهو كمل ماتش الاهلي. هو ازاي ما دخلش؟ ما عنده برشا وقاصص، مازال ما دخلش. ما نتصور انه زايد وعمره كبير برشا في العمر. انا الحقيقة الحاجة اللي انا كي نقولوا نحكي على المنتخب التونسي، لا، انا نحب génération جديده، حتى كان باش تغلط ولا حتى كان الكل من équipe واحده، المهم نحب الراجل génération جديده. كي شفت الاعمار معناها à part ثلاثة من الناس maximum فوق 30، فهمت؟ معناها الحقيقة كلهم في 21، 22، فما 19 سنه، فما 18 سنة راهو في التشكيله. انا عجبتني القائمة ياسر، علاش؟ خاطر خونا صبري اللموشي نحى الحارس القديم الكل، خاصة في الدفاع. نبدا لك بياسين مرياح، ديلان برون، فهمت؟ c'est bon، لازم يبني حاجة جديده، معناها يولي لاعب الطالبي يعني وكسال اخر ياخذ خبره هكاك يطلعوا مع بعضهم. انا نحبوا ما انا ساعات كي نتفرج. نتصور انت مع الطالبي تو؟ رقيق، نتصور رقيق. رقيق ولا غرام؟ هكاك عليه غرام، اما انت وكيف يعني، خاطر ما لعبوش برشا. انا في منظوري انا، شو اسمه، صبري باش يلعب ادم عروس هو الاول مع الطالبي، يقدم في موسم ممتاز في قاسم باشا، وجالاتا سراي تركي تحب تاخذه، وانت ريت جالاتا سراي تركي شاملة في ال Champions League. وصغير، 21 سنة عمره. 21 سنة ومتكون في الملعب التونسي، معناها فريق اي ولد ستاد، اي ولد ستاد، اي. يعني فريق يخرج برشا مواهب. ويلعب axial على اليسار، هذيك حاجة باهيه. انا بالنسبة لي انا هو باش ننقز زعما تو من بعد نرجع له موضوعي. خليل العياري نقطة استفهام فقط، نرجع défense ومن بعد هوكا خليها في مخك. مريك تو نجي الوسط، ما حكينا في لا لا، مازال l'arrière gauche عندنا، قلنا عندنا العابدي، بن ونيس، بن حميده. انا نشوف بن حميده ما يستحقش ويستحق الشيرني. لا لا، بن حميده هو احسن arrière gauche في تونس. مش نحكيش على السيد يلعب في تركيا، يقدم في ما هذيك هي ال point، انه ما عند لازم هو الحاجة الباهيه انه جاب ثلاثة ولا اربعه، فما واحد، فما راس الحربة من روس الحربه، فما من تونس، من امريكا ومن كندا. لا، فما سن تبعني. عمر بن علي من CSS. الى رحمه الله، بن علي من CSS، وشوات من ال Club، وعندك l'axial رائد الشيخاوي من مستير، وبن حميده من Espérance. والجارديانات. والجارديانات عندك من ال Club ومن الواحد، من ال Club ومن صفاقس ومن l'Étoile. الستاد. وستاد، فهمت؟ donc هذيك هي لازم ال mélange، تحب ولا تكره وتحب ولا تكره. انا را overall اللي جا قلت لك فما joueur وحيد اللي انا نرى انه كان لازم يتعيط له، اللي هو تقا. انا رايي انه تقا احسن من احسن الوسط اللي عندنا في تونس، وقاعد يقدم في مردود. نقطة استفهام. مش قص عليك، مش نقطة استفهام. علاش؟ خاطر وسطك معبي ملغم بنجوم تلعب لبرا، هو ملاعبي ما قلتلكش خايب، اما عندك نجوم معناها كبار يلعبوا لبرا، ما عندوش بلاصة. معيط ثلاثة arrière gauche وثلاثة arrière droit واربعة اربع اكسيات، c'est logique. ما انا نعرف يجربهم. هيش يجرب. شوف انا ايش قلت لك، انا كما حبيت تحط نقاط استفهام، انا ريت انه كما ماتش نهار الاحد وحده كلي وسط الاهلي الكل. ما انا قلت لك ما يقلقنيش وما يعني شيء انه جواتي تلعب في l'équipe nationale، اما الرا انه تقا ال joueur الوحيد في l'Espérance اللي يلعب équipe nationale حاليا. بن حميده في cas معينه يستحق، خاطر تحب تكره علي العابدي offensif، مرتضى بن offensif، يلعب في بلايص اخرين، يعني يجم مرتضى يلعب على ال couloir، فهمت؟ donc ما عند هو باش يكون، اذا كان باش يكون l'arrière gauche défensif في الجمعيه، فهمت؟ واخر حساب يلعب axial زاد، فهمت؟ اي. Donc هذاك هو في انا قلت لك الدفاع عجبني، فما عباد نكتشفهم الحقيقه، ما تبعتهمش برشا. معناها رائد شيخاوي à part ثلاثة ماتشات تفرجتهم المستير، ما تفرجتش فيه برشا. لا لا، رائد الشيخاوي في موسم ممتاز. عليه غرام الوحيد اللي يقول لك نتصور هو باش يكون يعني في الماتشات هذوما عليه غرام ومع شكون. على فكره، رائد الشيخاوي حبت عليه الاهلي dernièrement. والله الاهلي في السوق الانتقالاتها مهبوله مهبوله، ماني قلت لك. تبع برشا، هي اللي يطلع يتهزوا في الاخر تاع قرع. اي يا تورا يا فوره، فهمت. كلهم فورة جاتهم الحقيقة البلاد الاخر. ما كريستو فورة، طلعت له فوره، برمضان طلعت لهم فوره، زمالك جبت واحد بتاع المستير طلعت لهم قرعه. احمد جفالي. انا اخر واحد الوحيد فيه هو معلول، الوحيد اللي طلعت لهم غنيمه. جونيور جاي. جاي بتاع صفاقس اللي تربحوا هذاك. هذاك جونيور جاي جا للترجي، فهمت ولا؟ عملت هكا سكيباتو يا اخي ضد CSS، قال لك علاش ما يضربش بالراس؟ اول بونتو لعبه ضد الترجي مركب بالراس. اي اخي، ما هذيك هي ساعات scouting غلط ولا ما فما حاجة غالطين، ما هذيك هي. نمشيو تو للوسط، عندك زوز pivots sentinelles اليوم، ثلاثة زوز نقولوا سخيري وحاج محمود. لا، ثلاثة راني خضيرة. راني خضيرة sentinelle مش ثمانية. sentinelle، لا، نفس style، يلعب اما style السخيري بالضبط. donc عندنا سخيري، راني، بن محمود sentinelle، بن سليمان، بن سليمان هو الوحيد اللي ثمانية. تنجم تحسبه ثمانية، حاج محمود يلعب لو ثمانية في فريق. هاي في الزوز وزوز عشرات اللي هما حنبعل واسماعيل، معناه ما عندناش معنا ما نضيفوا à part راني خضيرة. خلينا نشوفوا الانتماء الجديد هذا اللي جاي شنو باش يعطي. على coupe du monde اخر carrière، واسمعني هو تو لقى شوف عندك الغربي يلعب في المانيا، السخيري في المانيا، عندك برشا يلعبوا في المانيا، donc لقى ينجم يحكي معاهم، حنبال يحكي anglais، برشا groupe جديد، فهمت. وهيك تبع ذكر لازمنا يعني عناصر خبره، معناها هي قاعد تصفي، قاعد لنا كان السخيري بركة من حرس القديم، يعني قعدنا السخيري ودحمي من حرس القديم من الكل، معناها اللي عندهم برشا. انا راضي بها كي، علاش؟ خاطر جديد، دم جديد، عباد تحب تضرب. صحيت نحب ندخل، تحبوا تكره ساعات اللي نتفرج معناها في content creator مصاروة ولا من برا، كي تشوف لك الوسينو يقول لك يا اخي التو مريح يكور، يعني هو يعقل على مريح coupe du monde 2018 ولا من coupe du monde، فهمت؟ حتى يقول لك يا اخي التو هيك، يا اخي ما c'est bon، كل واحد ياخذ وقته، وقت c'est bon. تو نحبوا نراو في المغرب وفي السنغال وفي بوركينا فاسو يقسم بالله عندها équipe تلعب. بوركينا فاسو عندها joueur يلعب توا في برينتفورد، فرش فيه البارح لعب ضد وولفز، يدي عنده ailier تقول لواحد تقول ميسي في زمانه. انت ماريش l'axial نتاعها نتاع باير ليفركوزن. ايه تبسوبه، عندهم دي قلت لك اعطي للصغار خلي يغلطوا، احنا مش نزوكم ديما تخلي تاخذ خبره. بالنسبة لي انا فرحانة بحاجة على الاخر زاد، عوده المايسترو انيس بن سليمان، ملاعبي ما عندكش كيفه que ce soit في ال 10 ولا في ال 8، ما عندكش كيفه. وحسب ماركة مزكي ماركة هو خليته اني شفت عليه post. مازال ماركه، مش مازال ماركه، مازال كي قاعد يماركي ويعطي في des assists، راجع في بالي اربع بونتو dernièrement. صحيح، يعني قلت لك قادر عليه في برشا بوستات باهي، وتحب تذكر ما عندناش ال relayeur في تونس، ما عندناش ال profil تاع ال relayeur باهي بال qualité هذيك في المحلية نقصد، فهمت؟ ما عندناش، donc هذيك هي حاجة باهيه. بال برا وانيس البرا. فهمت، donc نجيو تو للهجوم. خلينا نكملوا اسماعيل الغربي مثلا ما حبيتوش يستدعي. ما تبعتش الحقيقه. بابا مش قاعد يلعب ملي رجعنا من coupe d'Afrique ما لعبش. شوف فما point انا نحب نحكي فيه في موضوع les équipes nationales، مش معناها مثلا انا لو فرضت انا مدرب منتخب عندي فكر في مخي، لا حاشي exemple حاشي ب axial يبلدابي يبني الهجمه، ما تجيش تقول لي فما axial في X جمعية في تونس عامل 17 clean sheet، يجم هو ما يعرفش ما يعجبش خاش كره نظيفة ما يسحقوش، معناها مش لازم مثلا ولا راس حربه، مثلا راس حربه في تونس باقي 17 بونتو، يجم يكون هو profil نتاعو مش مقتنع به، نجم نجيب واحد ما يلعب، يعني انت تعرف انت في l'équipe جيرو كان هز coupe du monde مع فرنسا وهو ما يلعبش. فهمت؟ فما ادير كبيرة كانت حل اللعب بالبرشا جوارات. صحيت ادير وقتها مع في 2016 كان يلعب في équipe ضعيفة، وكي فما اسامي ما اكبر من البرتغال، فهمت؟ donc فما انت هو شنو يرى حسب الراي انه لازم يعيط له moralement تهك معانا، انت تابع خاطر تحب تكره هو ال future star نتاعك، مش بالاحقيه. تو الحقيقة تو فما عباد باش تظلم، اما راهي مش بالاحقيه. تو l'équipe nationale شوف شنو اللي يساعدها. تونكتي لازم نخسروش، هذاك لازم نجيبو خاطر فهمت؟ تو تونكتي، تو جبتها تونكتي. نتصور خاطر عاشوري 4 سنين زوز بونتو ولا بونتو برك كونت في اوغندا ومتالق في جمعيته برا وكذا، يجيك لتونس ما يعمل شيء زاد اخويا. انا الحقيقة الراي في ال point هذا، الراي انه عدم استغلال العاشوري بطريقة صحيحه. l'entraîneur اللي فات احنا مش كان اللي فات 4 سنين قلت لك، معناها جاو قداش من entraîneur؟ شكون فيهم يصلح؟ شكون فيهم يصلح؟ لا حتى واحد. صحيت، هذيك ال point تاعي. انا ما تفرجتش في كورة l'entraîneur الجديد، mais نتمنى انه كل profil يعطيه حقه. انت تلعب لي ب3-5-2 وتلعب لي عاشوري راس حربه ويمين ساعات على اليسار وساعات وتيح يعاون، c'est pas logique. انا كي ريتو مع كوبن، انا تبعته كان عام ناوي بالكدا مع كوبنهاجن خاطر كانت فرد poule معنا احنا. joueur talent، ما تنجمش تقنعني انه في ال Champions League بال rythme هذاك مش فلتة، فلتة. فهمت؟ هو فلتة. كيف اللي حاطه احنا رين يعني نجم نعطيك برشا امثله. صلاح عمره ما مر حتى شيء مع مصر par rapport اللي وراه مع ليفربول، راهي مش مربوطة بانه اسم كبير او المنظومه. انت شفت كارلوس كيروش كان لعب في صلاح Coupe du Monde، Coupe d'Afrique اللي وصلها finale، ولا كان لعب فيه CAM؟ CAM تحت l'attaquant اي. ما كانش لعب فيه على اليمين. اي هو اصلا باش يخرج لك كور ولا باش يعطيك des assists ما تصورهمش ولا يستحق انه يلعب CAM ما تصورش. على خاطر شنو؟ خاطر هما فما des postes كلي عندك اكتظاظ فيهم، فاش تلعب مرموش وصلاح فرد وقت وعندك تريزيجي، فما هي التوليفه. احنا مثلا التوليفه على ال couloir اليسار عندنا برشا، عندنا برشا، عندنا تونكتي، عندنا هو نقص هو déjà. فهمت؟ donc هذيك هي ساعات ما عبادش تاخذ على حساب عباد اخرين، مش معناه اللي هما خايبين الاخرين. احنا تو باش نمشيو للهجوم، اما قبل ما نمشيو نحبك تحسب لي قداش من attaquant خاطر نسالك سؤال. باه استنى، ريوس حربه عن ريان اللومي، شواط، عمر بن علي، مستوري. استنى خلينا نشوف الاخرين شنو يلعبوا. اتاكونات كلهم 9 هذوكم. امشي امشي. لؤي 9. ريان اللومي. ريان اللومي ولؤي بالفرحات 9. 9 حتى السعيدي 9. احسب لي قداش من مهاجم. اها بركة 2 3 4 5. به هل تتصور انت صبري لموشي، هل تتصور انت تو صبري لموشي يدخل التشكيلة فيها زوج مهاجمين؟ خاطر 6 ما نتصورش. 9 حسب تو كي ركزت مع الفازة 90%. oui هاك علاش انا كي ريت القائمة قلت باش نسالك السؤال هذا. اللي هو normalement تشكيله تونس تلعب 4-4-2 او 3-5-2، ما تعرفش. 4-4-2 والله معقولة، يعني تقنعني 4-4-2 اكثر من اني نلعب 3-5-2. 4-4-2 من باش تلعب، نتصور اني باش تلعب لي السخيري وراني حذيره في الوسط. مشكلة لا باش نعاودوا نفس المشكلة باش ماشي نسمع فيك. باش يا au point يا هو باش juste عيط لهم يعني exemple لؤي بن فرحات واللومي. شو سامحني لؤي بن فرحات باش يلعب sûr، هذه من عند خوك. البايرن ودورتموند واتلانتا 7000 جمعية تبع فيه. ايه قاعد يماركي كل ايه في انا قلت لك ريان ولؤي نتصور وعمر عيط لهم باش يدخلوا في الجو. شوف حتى عمر يمكن يلعب، ما تنساش اللي هو من هدافي البطولة. عمر هو انا عرضني فيديو اسمه، عرضني فيديو لعمار الجمل. قال ريت عمر بن علي شو يكون مخه، عنده مخه في يعني شد، عنده mindset باهي، خاطر عنده ال profil نتاع راس الحربة ال perfect للمنتخب التونسي. تعرف كيف؟ فما عباد exemple انا قبل 5 4 سنين تالي بن حموده اللي كان يلعب في ال Espérance تو يلعب. كي ريتو قلت سبحان الله، يجري، يضرب بالراس، يلعب ساقه اليسار، ساقه اليمين مش ضعيفه، كل طويل، مقومات الكل عنده، مخ فماش. لكنه تو تحسن ورجع. تحسن ورجع، هذيك اما في وقت عمره 20 سنه راهو تبع فيه. اول جايه l'Espérance تاع مسلمين، عمره 20 سنه. هو قال بعديك، قال راني هملت وفسدت وغلطت، فهمت؟ وبعدك رجع للسليمان، بعدك عاود جا l'Espérance وجا في وقت خايب، خاطر جا تعطيه هو وحده انه هو كنا راس حربه بتاع équipe كبير. mais العمر، نرجع عمر بن علي، عنده نفس الخصائص هذوما، لازم مخ وال choix نتاعو، معناها يعمل عامين في صفاقس من بعد وين يمشي. les choix هما اللي يحكموا راه تاع ال joueur. كيما مثلا exemple الاخر نتاع ال club اللي يحبوا يجنسوه تاع قطر، شو اسمه؟ عرفتوه؟ سنانه، يوسف سنانه. يوسف سنانه، mindset نتاعو ظاهر من اللي اختار الثنية هذيك، عارف انه ما c'est bon، parachuté، فلوس، فهمت؟ mindset تحكيليش. عنده في مخه في سقي زوز، اكيد لك نعرفه من بعيد شويه، عنده في مخه اللي هو يحب يكمل يوسف. اما اني قلت لك برشا روس حربه الحقيقه، كنت تنجم تعيش حازم مستوري وتعوض بعبد اخر اللي حبيت ولا وسط، فهمت؟ خاطر حازم ريتو كبلانتي اخر حاجة ريتو عملها. حازم مستوري في 15 طرح ماركة 3 ويلعب بناك. اي فهمت، ممكن خاطر نقول لك هو خبره باش يعطي خبره، مانيش عارف، خاطر عندك فيس شوات يعطيهم هما الخبره. مش خبره كبيره، معناها شوات يمكن خبره اكثر منه في. اي ماني قلت لك، واخر حسابك شوات لازم تصور باش يلعب kind of هو راس حربه الاول في البطولة التونسيه، donc كيفاش باش تعمل توليفة ما نعرفش. ثلاثة مطروحه، راي ثلاثة مطروحه، ثلاثة مطروحه، ثلاثة مطروحة برشا. تقول انت علي غرام يلعب هو وعمر الرقيق وادم عروس، وعندك يولي لاعب العابدي على اليسار، وعلى اليمين يولي يجم يكون out of the box، ما يلعبش arrière droit ويلعب ailier كما تعمل ريال، يعني يلعب اريم على اليمين، ويجم يلعب مثلا 10 يلعب يان فاليري، ولا يعمل، لا نصور يلعب نفيتي خير، خاطر offensivement خير، يلعب نفيتي على اليمين والوسط. انت ماكش حاجه، يان فاليري نجم يلعب axial خاطر لعب برشا axial وطويل. برشا يقول كل يلعبوا axial ات، نتصور يجم يلعبوا axial ات. عندك بن حميده، تحب axial gaucher، عندك بن حميده زاد مع فهمت. ومشكلة في توليفة الوسط، خاطر كيش تقول لي انت شنو في الوسط، شنو نلعب بخمسه. شوف بالنسبة لي انا حط لي حنا بال وانيس وركب في عقلك امورك. هي سوك عندك حنا بال وانيس وسخيري و donc وشاب زوز حربه، معناها انت معيط الطيف وين باش يلعب، تونكتي وين باش يلعب، اللي الساعة وين باش يلعب، فهمت ال point؟ انت خليت ثلاثة في l'axe، باش ثلاثة باش تهد لك les ailiers الكل، فهمت؟ كاش تلعب انت، كاش باش تلعب باش تولي اموري، مش تلعب 3-4-2-1. لا صعيب، صعيب. هو في carrière و كل عام ديما يلعب 4-4-2 4-3 4-4-2 4-4-2 باش تولي تلعب حنا بعل 8 وتخسر القدام. اي عندك انيس القدام. لا انت كش تلعب 4-4-2، donc عندك زوز وسط بركة، donc تلعب 6 اللي هو السخيري ولا بن محمود ولا اللي هو، وتلعب مع حنا بعل والا سليمان، ما تنجمش تلعب بزوز. يعني في 4-4-2 انيس بن سليمان وحنا بعل مش بعضهم. مشكلة في فما ممكن هو يجيب في ذم الكل، يحب يلعب بثلاثة، يحب يلعب باربعه، يكون عنده les outils، صحيح هذا point باهي، فهمت ال point؟ معناها انا مثلا نحب نلعب المرة هذه بثلاثة، نجم نلعب بثلاثة، نجم نلعب اربعة، نجم نلعب 4-2-3-1، نجم نلعب 4-3-3. donc الحقيقة الاسم اللي عيط لهم à part ريوس الحربة مخليت له variété في الاختيار نتاعو، اما 5 ولا 6 ريوس حربه ذي برشا، يعني حتى كي تجيب 4 ريوس حربه باش تلعبوا زوز ويتيحوا زوز نتاعهم. اي انا نتصور ريان وانيس لل expérience والاخرين باش يلعبوا هكاك. هذاك خطك انا فما عباد باش juste على ال expérience و juste باش يدخلوهم في الواحد، وممكن فما عباد ما نعرفش انا les contrats ما نفهمش les contrats تاع joueur ات l'équipe nationale، خاصة اللي توا اللي جنسوا معناها ولا اللي ولاو اختاروا تونس، لازمك تحط له nombre تاع ماتشات في العام باش تقنعوا برشا حاجات، لازمك تنكلوديهم باش هو يقول لك انا نختار l'équipe هذيك باش يضمن روحه هو. هما كيما رجعوا عمر الرقيق، فهمت؟ عمر الرقيق كيفاش رجعوه؟ ضمنوا له اللي باش يلعب. وباللي معلومة juste باش نسكروا الموضوع على l'équipe nationale، l'ailier نتاع نتاع نابولي راهو. اذا كان ما تحطش 70 مليار ولا 60 مليار فوق الطاولة لبوه لعائلته، ما تخممش انه باش يحس ربع كبده، خاطر السيد مطرشق صغير، مطرشق يجم يلعب في البرازيل، ما فما كان ستيفاو برك في البلاصة هذيك. ما دامك جبته انت الموضوع، السيد قدامه 5 6 من الناس في البرازيل وملاعب وعليه العين. شكون غادي ال poste هذيك على اليمين؟ كان عينه عيط له، هكا ريت التشكيلة اللي عيط لها انشيلوتي. عنده فرصة القدام انه يعيط له. ما استناني مازال. ما تقوليش امه برازيليه، امه درشنيه، ما عندوش علاقة بتونس. بوه اولا لعب في تونس ولعب مع l'équipe nationale وجربوه، عنده nationalité هو وولده، فهمت؟ وبوه قال راني حبيت نلعبه في تونس. وعلى فكرة كي كان في الرابطة الثانية البرتغاليه، الترجي تعرض عليها اللاعب ورفضته. في بالك شي بهالمعلومه؟ لا، في باليش به الموضوع. تعرض على الترجي ورفضته. وعلى الاول ما طلع في سبورتينغ ما كانش رافض الجاي، من بعد كي ظهر شوية وكذا وانتم ما كلمتوش ساعات. ما انا قلت لك، انا نرى à part العرض المادي الخيالي، هيك هو الحاجة الوحيدة اللي تخليه يكون هو واجهه المنتخب. ما تنجمش تقنعه، انه juste تقنعه بكلام بركه. انا نعرض عليه، انا نعرض عليه. انا نحط عليه الباكو الكل. انا كجيت في بلاصة l'équipe nationale نحط عليه الباكو الكل، حط investi، هذاك هو projet sportif. ما تقوليش احس ليه واحنا منتخب اكبر من هذايا joueur. في هذه كوره، هذه كوره، وهذا احتراف، وسيد مستحيل مستحيل يجيك talent كيما هذيك القدام، خاصة البلاصه هذيك راه عندنا فيها manque، عمرها ما جاي فيها joueur كاسح من X temps. في الجانبين ما عندناش برشا. صحيح، ارجع بس شكون يلعب غادي؟ فراس بالعربي، بدري. يا اخي تتفكر الاسامي هذا بتتفكرها مع المنتخب؟ عمري بالعربي نذكر له ماتش 5-1 تاع الكبار. موريتانيا. فهمت؟ معناها الجهة هذيك ميته، واحنا offensif، معناها لازمنا انسان في البلاصة هذيك يكون créatif وكل، خصوصا نلعب بالونيس غاديك شلني وقت يجلطني. نجموا تقنعوا السيد هذا بال coupe du monde وبالفلوس. صحيح، الفلوس، coupe du monde. خاصة كاس مازال بعيد عن البرازيل، ما يستحيل باش يعيط له في ال coupe du monde. نيمار رجع من الضربة. نيمار ما عيطلوش، مش يعيط له. باش يعيط له stage الجاي عادي. برازيل كاتب بعضها، كيفاش ما عيطوش نيمار؟ وانشيلوتي ماك تعرفوا انسان دبلوماسي معناها. انا عاش اما هو فما حتى وكان ما نجم، فما عباد كيما بن يدر ولا فما برشا جوارات يقول لك نقعد في جنسيتي. بن يدر جاك وانت كنترته وهو صغير ولا في تولوز، قلت له انت خلص طيارتي وكذا، وصارت له مشكلة مع الجامعه، من وقتها حلف على تونس. وقعد هو يكنتر. donc انا قلت لك مشاكل من ما تستغلهمش، ما تستغلهمش. انت وقت اللي وقت تعرض على الجامعة كيف كيف وعلى المنتخب ما حبوش. اول ما شريته سبورتينغ تعرض على الجامعة وما حكاوش معاه، كان من بعد ولا سانتوس اللي ماركي وظهر. صحيت، هذيك هي ال point. وراو اقرا حسابك، لازم يفهموا حاجه، انه الكلام مش اي انسان يجي يتكلم. معناك يخرج مسؤول يقول يحكي عليه، خرج مسؤول في الجامعة وحكي عليه ببرود نتاع مش او من اولوياتنا وربي يعمل لي، فهمت؟ فما زياد انت. اه، فما طريقه لازمك تعرف تخرج تتعامل بها مع ال تعرفوا متكبر من قبل، مش من متكبر. ما هو انت شخصيتك حاجة وال poste نتاعك حاجة اخرى. هذيك فازا مع exemple توا صايرة polémique في انت احنا نعرفوا ال esports في فالكونز، خاطر ال CEO نتاعها الدوسري ما عادش يحكي، خرج عمل polémique وتعال صارت عركة في ال esports، خاطر هو ما قدرش ال poste نتاعو وحكى بالانسان، ما حكاش بال poste. ال poste حاجة مقدسه، ما حاجة عندها valeur. donc انت لازمك مش انت كما انت تكونت وتحب الجمع، تحب المنتخب وتعطيه من دمك. هو ما c'est logique والله. فما توانسه عاشوا في تونس ما عندهمش الانتماء. اشتقى واحد عايش لبرا حياته الكل باش يكون عنده انتماء. donc c'est logique انه فما négociation وكل. واحد كيما هذايا راني حذيره عمره ما حب l'équipe nationale، جا خاطر في علي ال foot. الحقيقة معناها تكون حقاني، حد ما عاد في تونس الكلي، حد ما عاد ذي انتماء و loyauté وكل. هاني ساعات تسمعوا في اسامي جوارات يقول لك انا ما نعش مكشخ في الدم، في الاخر عاد تلقاه في ال club. وساعات هذيك هي business business. فما streamer نعرفه انا وانت، معروف معناها، ويدخل في روحه في الكوره به. قال لكم السيد هذا لا تجبدوا عليه، لا عاش في تونس، لا امه برازيليه، لا حتى شيء، لا حاسيلو، لا تونسيه، لا درجه، هيك اللغة كلها فقره كامله، فهمت؟ نحب نذكروا اللي خوستي كليتون ودو سانتوس ما عندهمش حتى علاقة بتونس وجابوا لك كاس افريقيا. انت جنيس يا اخي، الناس كل الامارات، اخي الامارات بلي شفت الامارات coupe arabe؟ شفتها كلها برازيليين presque. هذيك هي، ما كي انت ما قلتش جنس، اما انت عندك عبد شطر بشطر ولو جات période وين احنا شي مشكلتنا في تونس مانيش قابلينه. جيت période فما المرة الوحيدة اللي صارت polémique واقرب واحد جاي باش يجنس وقت كوليبالي في ال prime نتاعو كان تذكرها، نعم. وخرجوا وقالوا عندنا كيفاش عندنا des pivots في تونس، علاش نسولنا فيه؟ وصارت القيامة وما خلوش. وقت عندنا فرجاني وعندنا بن عمر وعندنا كوت ديفوار. كوت ديفوار. صحيت، معناها زاد فما مهاجم قاهر لعب في تونس ولعب في جمعيتك وكان مشي يتجنس ومن بعد عيطت له نيجيريا، مش تونس ما تاخذوش. شكون؟ نسيت. مايكل. رامو. اي. قبل. مايكل كان قريب برشا لتونس. تجنيس، قلت لك ما فما joueur اخر برازيلي لعب في l'Étoile، دانييلو بيترولي. بيترولي، نعرف بيترولي، ذكرت. ملاعبي ودخل تونس، qualité ما فماش منها. في الاخر لا، والصحافة وكيفاش وعندنا صحافة علاش؟ خاطر يلعب في جمعية X، خاطر تجنس فيه، خاطر من جمعيه، فهمت؟ ما لا، à part باش يطلعوا اصحابهم من التوانسة زاد، حتى كان يلعب مش في جمعيته وعنده صاحب. مثلا انا الديفا ما نعرفش يلعب في جمعية، ما نحبش انا، اما الديفا صاحبي نخدم في الديفا، انا مش صحيح. كيما exemple انا مثلا في قانون نتاع القوله اللي عملوه في بالهم باش يحسنوا القوله، خيبوها، فهمت؟ تاع l'étranger وقت تاع l'étranger كيف قال كيفاش احنا ما عندناش جول توانسه، ممنوع goal étranger يلعب في تونس، من وقت اللي جول باهي ما عندنا حتى جول، ما فهمت، ما ريتش حتى جول باهي. à part يعني دحمان فيه البوادر، يعني عنده تحمدوله، اما ما ريتش معناها قبل، يعني اخر جول ريتو يصلح في تونس بومنيشن نفزي شوية ما يصلحش برشا بومنيجر. نفزي عادل نفزي وقت période عادل نفزي ما لعبش المنتخب ديما بنا في بالي، خاطر اللي بلبولي هز c'est bon، بلبولي خذا صورة انا هو المول وال poste نتاعي انا تز باش يهزوا ال Champions League مع عادي، الاخر يهز عادي، ما توصل ال finale عادي، بلبولي هو ال titulaire. لا بلبولي تبدل وقت اللي يعمل غلطة غانا ولا بن شريفية gardien. بن شريفية طيب جيت في période خايبة، تاخذ كنا 4 من عند اسمه كاميرون. رجعوا بلبولي. بعدين رجعوا اكيد يشتغلوا اللعبة هذيك، تحب ولا تكره، ما عادش تونس ولات في ال poste هذيك، خاطر ال compétition ما عادش تحب ولا فهمت، يشد بلاصة يضمنها يقعد 7 سنين فيها 8 سنين فيها وكهو، فهمت؟ فهمتك. كيف ابو عسكر ترى ابو عسكر كمل معها هكاي ترى شو يصير. ايطاليا ايش عندها؟ ايطاليا عندها كان عندها دوناروما وفيكاريو. نقول لكم نجم ما بتعش عليها، ولا نقول لك عاوز صغير قدر هو قال لي عيطوا لي هما نعشك هيك صحيح ولا. انا سليم بو عسكر برجوليا نستنى فيه. واعطيه وقت، تعطيه وقت لو ال poste جول. عمل تصريح يا اخي داروا عليه الاعلام كيفاش ما كيفاش قال لك شنو؟ قال لك انا عيط لي، قال لك لعبني يا اخي خرج وقال لي انا راني نحب تونس وكذا وكذا. ما عندوش علاش يبرر اللي هو يحبك ولا ما يحبكش يا اخي، يحبوا النفاق. ريت حاجة ال public التونسي نية وطيب تشريه بالفلوس. لا ال public انا نجم نخرج انا اسقط مني فماش، نحب المنتخب وندمع ونعطيهم الكل ليه ولا نكذب، نجم نكذب ولا بصاص كبير كيما الكل، والله يشيو فيكم بالدموع التماسيح، كلهم كذابه وكلهم تلوج على مصلحتك وتلوج على الفلوس. اصلا كنت ترى حتى en général شنو يعمل système في تونس، يخرج بشخصية خايبة يتكره، بعد يقول تبت الربي c'est bon تب ربي يسامحوه، donc c'est bon يكونفيرتي الكره الكل محبة، c'est bon هذاك هو النجاح في تونس. يخرج يقول لك يكره نساء ويبدا يسب فيهم ولا حاجة، من بعدك يسبوا العباد الكل، يولي بعديك يقول تبت الربي c'est bon سامحوني انا عملت الكل، الهيت الكل يولي حب شري. يلا شباب، كانت هذه القائمة مع اخونا الديفا، وان شاء الله مازال التحاليل ومازالت الكورة.